الحبابات مثل نسمة الزفلاون مرحبا سيسون الزارات المغاربية مرحبا سيسون تديان بوسا الساعة مثلا بغض النظر على العلاقات ديال الجزائر د فرنسا إيمي الجزائر ناتك زميز دراي هما فرنسا الساعة زكا يوم تمليليت باش تهضرنا في لا ليبي تعرض تستمونات تعرض الجزائر من ماكرون سي مانيس إنك ماذا بيا داس تبون هذه حضار أنجماكي يضلي مسلا عمرك زميز دراي إنك صح نروح انا حضرت ملي تاكي خطر ماكرون يسفند يعني يندم عندنا كنا في الجزائر وكذا مزرو الجزائر دونك معليش نكزمز دراي نروح نحضر دي ملي تاكي بصح ماشي تبون هذه يروح تبون ماشي الوقت مازال يسال الوقت باش هذه يروح هذه حضر ملي تمتي هذا هذه فاسي تموت هذه يروح مام فرنسا دونك تمثل تبوسا انه على علاقات الجزائر وكذا فرنسا شي ميت تبوني وهذا يروح التمنية كذا أنا السكيد مس ماكرون يعني حضرت في دي حضرة في الجزائر وكذا قبل ده أنا خطر إنه مسكي سمكتين دي متكفى لا بروميير غير مونديال 1918 يحضرت وش كرد وقدي كانت واحد السن باش تربح فرنسا باش تربح الأوروب كونتر الألمان ديال الوقت اللي ويفكا ديك تمور ناد تونيزي ناد المغرب ناد السنغال ناد تمور الوقت اللي فرنسا استعمرت بصح دي حضرها في الجزائريين مالغري كو التاريخ يناد كوم كوا طاسق موتون الالوف يحضرون تم الكراكين لا بروميير غير مونديال الالوف الجزائريين يحضرون والالوف يموتون بصح ماكرون فريدا كيتي كلتا من زوتي دي حضرها في الجزائريين يموتون دي تمثال ديال الكراني شو المعنى ينس داكي توقف لسوا والدي لي ريسوسيواد نوالا تمسنا كلو كرا ينفقوا الحرمه دي نكو دي سي الجزائر ثمانات مسموح الحسن كيلار دا مغرب السرتي سموح الحسن الزوف لك كما مسموح الحسن كيلار مش الخير سرخاف لك كما يعطيك الصحه مثل هذا السكودي انا دي الكوديه دا نغماس ودا موسنا وين عندنا مزرون تمور تماس منتصره بترونسي وبترون الزوف لك كما رجل مرحبا سي السك تم زود كاس نسيلي العمام راشد دينا في تمثال تاكين تيم اللي تاكي تحضر في تحضر ديكاس الجزائر بصح تبون ماشي الوقت باش هذا يروح تيم اللي تمتي كذا كاس نسيلي العمام راشد دينا دنوا على غورو فأنتم اطلعتم على التصريح الذي أطلق من قصر الإليزي أمس بكل تأكيد هذا التصريح خلافا لما تسبب في الخلافات وما تسبب في الأزمة هذا التصريح يحمل أفكار معقولة على اعتبار أنها أفكار تحترم الجزائر تاريخا ماضيا وحاضرا وتحترم السيادة الجزائرية ووصف دور الجزائر في المنطقة أنه دور أساسي ودور مهم وأن الجزائر فاعل يقدر له دوره الإيجابي في المنطقة. فبناء على هذا كله تقرر أن تشارك الجزائر في هذه الندوة يوم الجمعة إن شاء الله. الظروف ليست كافية لمشاركة السيد رئيس الجمهورية شخصيا في هذه الندوة. وكذا أول مسألة عمرنا غلاف أن الأمم برا تمرتنا مسألة منتصب تنف دوكي ذيك الظروف ليست كافية باش هذا حضر تبون تبني لي تاكي وثاني القرار قيل جات تروح تحضر خطات ولا يفدل ماكرون الرئيسين يعني أنا أمزون تمرتنا كي دينا العمام راك شنو مثل هذا ولك يعني شادي كي بور موا سي دو لا ديماغوجي يعني لا بوزيسيون الجيريان ال اوبلي يعني اذا جيت لنا فرنسا نغدا شي ديالنا ماكرون مهيئه او غير مهيئه من المفروض يعني الجيري تاع سا استراتيجي تاع لي زوبجيكتيف نينس اي سي ال كي ديسيد سا بوليتيك سولون سي زانتيري يعني كونسيد فرنسا ترى كنا نترجوا الظروف تتحسن غير ما تتحسنش لا فرنسا
بور موا سما سي كوا الظروف يعني مكتوب شي شو الظروف اللي تحسن يعني ثورة الظروف والسلهارة باسكو لا ديرنيير فوا le président français nous a presque insulté. Il a nié l'existence de la nation et de l'État algérien avant la présence française, ce qui est grave venant d'un président. Même son conseiller à l'histoire, Benjamin Stora, il s'arrête. Stora, c'est selon leur stratégie, c'est né en France. C'est une campagne électorale, ils ont des enjeux, ça c'est leur oignon. Mais comment on prend les décisions? يعني اي روح هسه باسكو هسه مشاكل دونك سا بروف بلي ماناش دوله. بصح هناك بصح العمر مسا منتصر العمر هناك افون ديني كم كانوا حنا حضرت ملي تاكي ناد كم كانت ماكرون يفضل شويه الرئيس ثوريس تعرف كم كوا السياده الجزائريه يعني فوالا جوستومون فين نزاع ثورة نكني نحرك اون فونكسيون يعطيه الصحة ماكرون انفان ثاني نادي الجزائر تلها الجزائر امبورطونت الجزائر زمرات يعني اون ديبون دو سكي لا دي c'est-à-dire s'il a dit le contraire nous allons غير هذا الشيء نخدم donc نكني نلحو au gré de ce qu'ils ont dit, ce qu'ils n'ont pas dit. Ça veut dire qu'ils ne manipulent كيف بغان ما بغانا خلقا dans la stratégie ادينين ما بغانا غاوين اون طابل نفخر شويه باللي نكني اوني انديسبونسابل ونكني دير افريكا كن نكني اون ديسيد en fonction de ça donc c'est pas sérieux. اسكن لا راي ما سمح بدا كلا شدنا القوالق يعني ونزمران تسكن الخملات سرتيتنا دابري شو دينا ماكرون شو دينا ماكرون شو دينا واحد لا كنساو نكوني تساسيتنا الاستراتيجينا لي زانتيرينا اون فا باز شو دينا ماكرون دينا شو دينا مسلتك بون تقريس لا سيدي يهبطون الا قد تعلم مليح الخدمه سوا خدمه سوا ديبلوماسيه الجزائر تري انتيليجونت نكوني باش كاع السيبراتين سوا كناونين نتاخذ انكرو يسادي مانيش ليبيا يتشوغي مانيش باللي فرنسا يقرزان نظام ليبيا نكوني كونتر اتاك يجبد لي طاري اقوى المان بول المان ماشي دام الوقت الملك لا معنا فرنسا ديك تاكي ماكرو لا كونفيرونس اللي بغات تخدم سو لا ليبيك باري يبغى يحوص الى المان لو رول داكلاس يجي نخدم كيف شوف ميركل خاطر الا الالمان يدخل مليح الشغل ديالها دونك لا نكون سي لا كورديناسيون افيك لي ايطاليان افيك لا فيدراسيون دو روس افيك الالمان باش بون تبول تروح على خاطر لا تسلوفا وندينا خاطر لا نهضر لا نهضر يقول مانيش ندير توجور البروبليم شحال عربيه كونتر القرار اليونسكو كونتر القرار الامم المتحده باش يستخسر يعطيلو دونك تبونو تروح على الى سوالت التليفون والتلفازات التليفون خاطر يبغى تلعب ملي كما كاين قضيه شخصيه يعني سي ان بروبليم بيرسونيل يسوالت واحد الطرون هكا تفوا التليفون تبون والتلفازات التليفون تبون وديسيدي بلي تروح تبون مي وتيلي ورا ابسون خاطر وانت الجوال خدمنا كيسنعجو دونك شي طول مشاكل انا لا استراتيجيه لها تاكي ميكرو حاله تبون يعني باش درزن لا تروح على تبون تروح على تبون خاطر البروبليم ماشي ديال تبون ولا فراس البروبليم ديال الشعب الجزائر ديال الجزائر لا ناسيون الجيريان اي لي فرنسي نو سبحان خاطر ايمي تمثل تقدر روح بالك نسدر العمامره بالك يروح نعوز اكزاكتمون يروح على فرنسا بصح العمامره يسفهمن ان كان نروح شيميه خاطر ماكرون يفضل الرئيس يغال شويه جونتي ان انا كلام هو نزيد ناكل الجزائر سي بور سا نفضل راينا نروح شوف اسمع اي تسليق العمامره نظل شيء السلكي شيء اخر عمامره يروح ان طونك مينستر دي زافير اترونجي ما يروح باش يسخسر شغل خاطر ماكرون يخدم باش نخدم في باري
لا كونفيرونس باري باش نقلب الطاوله في الخدمه الالمان او ايطالي نقدر باش الكونتر اتاك باش توجد هذا الالمان الايطالي كونتر فوالا بصح شو السبب كان تاع العمر نشوف في سير ما يهضروا كل عن سلاسه كثورين لكن كاين نروح خاطر ماكرون يغال جونتي هذه روح نتا هذه روح نتا ماشي تبون معليش مش السبه شي ما تروح للجزائر نسيس فهم دينا كنروح خاطر ماكرون يفكا الدول الزيدان يستعرف الجزائر كوم كوا فدي كما كاين لازم ابوجي لا دبلوماسي توجور الزيدان وتفكي الله ما نشتاك البحر مي لا معنى غادي يروح عمامره غادي يمشي للجزائر لتبون وتروحها طيب مسا ابترون سلازيك مثلا كلا تمسا تاكين تليفون ماكرون دان ما منو يستعرفن هناك يساول بليزيور فوا تبون يقدر في التليفون سي كوا ام تروك شنو لامبورطونس تمثال تاكي يعني ماكرون تبون يقدر ماكرون Vraiment, là, je ne vois pas d'importance. C'est-à-dire, Zmrasili, oui, moi je parle d'un État et je pense que l'État algérien est plus grand même que Ashrin Tebboune, que la Mamra. Bon, ces considérations, tous les moyens d'information. ذيك إذا ما يتليفوني ماكرون يتبون تعاود نسديد لا تلفزيون بورتون حدث زميل صورة خدمة سنتريك سي ان ايفينمون ما زيد سي ان ايفينمون اوسي موسي ترارا نعم ما سبترونا بالك تيكر من زوت ان ستافن كوم كان بريزيدون الجيري شغل يبول الاستقلال ما خاطر زي كان فرنسا تمورت الفرنسا اكس الحياه تمورت ميتورا وتريبوندي دارا واش لوين فرنسا سي ان سين بوليتيك فور يعني متقان كذا وي سي ان سين بوليتيك فور من بعد نسعر البطاطا سيكي اسنسيو لي فرنسا تشكا البطاطا اون اونت كاين je suis pas spécialiste dans les questions de diplomatie etc mais pour moi c'est des futilités. Le gros français mazal on se respirera bla français surtout sur les questions économiques etc sur les questions mémorielles hier pas loin qu'hier j'étais avec des victimes les essais nucléaires c'est une catastrophe mazal une diplomatie qui défend les intérêts du peuple algérien qui défend la dignité de l'Algérie. سورة سي كونسيديراسيون يا سوسيال نكوز ريغارو اللي غالا ديالنا هذا المهم قانون التجريم فرونشمون ايامنا هذه خدم تبون ان كومونيكي هذه ثاني صون التليفون ماكرون وسر ريغار انوالي مي سورة بور كونبورتي الناس ريغارا فما كيف فريمون جو نو كروا ميم با كاين ايت مسألة تقيل قانون تجريم الاستعمار فانا خمد البرلمان ممكن قانون تجريم الاستعمار نكيني جو سوي كونتر دو كيستيون قانون تجريم الاستعمار الاعتذار سو كافي لا فرنسا لا يقبل الاعتذار ماكرون يخدم في 17 octobre c'est des crimes inexcusables pour l'État. Donc on n'a pas demandé des excuses. On doit introduire la France en justice pour crimes contre l'humanité et crimes de guerre. Les tribunaux dans le monde de l'Inde. Une loi algérienne تجريم. C'est ce que الجرائم ضد الإنسانية ils sont imprescriptibles. Donc pourquoi on n'entend pas une action? علاش ندير قانون؟ Et pourquoi l'Algérie, jusqu'à aujourd'hui, elle n'a pas ratifié les conventions internationales, la criminalisation et l'imprescriptibilité des crimes contre l'humanité et crimes de guerre. On commence par ça, les crimes de guerre ils sont bénins. Quand les condamnés à mort, la France a reconnu que à partir de 2000, elle a fait une loi pour dire que ce qui s'est passé en Algérie c'est une guerre. Donc oui, au moins ceux de la guillotine, c'est des prisonniers de guerre. Et Smith c'est un crime de guerre.
Et on va aller aux autres dossiers, le nucléaire et autres. Et on va saisir les tribunaux. Pourquoi je خدم على كاين قانون تجريم الاستعمار لاش يخدم غيس الجزائر تورث القوانين سي دي شيفون même la constitution c'est un chiffon à quoi ça sert زعما نخلع فرنسا ما نخدم قانون تجريم الاستعمار انا وين تخدم un parlement qui ne représente pas le peuple algérien c'est de la démagogie. سي سا اغفل كيما سكيلا راسك فاهم يعني تمثل تلقي يعني يوم مشكا على شعبويه كي قال هذا رومي مي مش كتصور ايكونوميكمون تسكلا فرنسا كلشي تسكلا فرنسا مش كتصور البطاطا تخص القنوات فرنسا مش كي تمثل كل شيء هضر يعني باش تصور السياده الا قد تصور السياده كومبليت ماشي غير التليفون يسوي لا رانا ريبون ديال التليفون مكتوب شي تمثل تلقي مساكيلان راح انا كذا بالك هذا ونيت ما 12 دقيقه بالك ما سبترونا سيغ اول ماكرون في حقي يمكن دنا ملان عندنا دي فرنسا سمكتاند يميت فلا لا بروميير غير مونديال 1918 ويحضروا في فرانيين يكشارك ندير الكرايه كاش على يموت يعني الالوف ماشي غادي رامين كان بونسي تموران برا سي السنغال سي المروك سي تونس سي الجزائر سي تموران النطاس بصح انت ميدي يحضر يذكرت كان يسمعون نكرات مورا ام تونس المروك السنغال مكيدنا مودي يحضر في الجزائريين اساسا سيدي ماكرون وغلا سيمبتوم. Que durant cette guerre, ses fils ont lutté pour que la France vive libre. 15 dépouilles de tirailleurs tunisiens, marocains, sénégalais, de résistants, de soldats de 39-40, de Français libres de la résistance intérieure comme de l'armée de la libération, burkinabés, tchadiens, bretons, résistantes déportées, tous ici rassemblés. ما سبترون فهمت مسلتكي يعني اذا كانت يسمعوا تمورا ودي هضره في الجزائر سيت اون رياكسيون في العلاقه تاعي لهنا وسناكي نعم فهمت شي تمسلتك. Je ne sais pas si c'est un oubli. Macron considère à l'époque que les Algériens étaient des Français. Donc je ne sais pas si mais c'est un sous-chapitre. C'est un truc. Bon, quand on parle des Maghrébins, on parle des tirailleurs, des Tunisiens, etc. La majorité, c'est des Algériens, c'est connu. Alors, non seulement la majorité, c'est des Algériens, oui, c'est plusieurs milliers, si ce n'est pas des dizaines de milliers, mais aussi ceux qui ont remplacé les travailleurs français, l'industrie française. C'est un tournant dans l'histoire. Ça a permis aux Algériens qui ont participé à la Première Guerre mondiale de comprendre qu'est-ce que c'est que le nationalisme, comment des nations défendent leur pays. D'ailleurs, ça تعاون باش الوعي. D'ailleurs, juste après la Première Guerre mondiale, il faisait ce qu'on appelle le mouvement national moderne. Bon, bon, pour ce qui est du marathon d'Yamki Namamra, c'était pas, il l'a pas dit, Macron. C'est un communiqué de la présidence française. Mais ça, il était clair pour nous dire qu'on n'était pas en état. ما صف كما ما سبترون يعني انت يدير في الجزائر في تيك التاكي مي لي زاني بريسيدونت شاك فوا هضر في الجيري الوقت اللي كي قال لي زالجيريان بارتيسيبي على دوزيام غير مونديال لي زالجيريان والفرنسا كوم سي يافي فريمون لانتونسيون ديني كوم كول الجزائر لا فرونسيز افري داكي شي مودي شي ما يهضر في لي زالجيريان دي لي زاني بريسيدونت. Oui, Macron déjà depuis les propositions pour la question de mémoire, Benjamin Stora, c'est dans un contexte d'instrumentalisation politique de l'histoire à des fins d'assurer un deuxième mandat et Macron et Agui, il a des enjeux des populations zinalik, extrême droite, etc. Il est en train de manipuler l'histoire. Et l'histoire, c'est une chose qui ne doit pas être manipulée. Bon, Adini, ça m'étonne que c'est un oubli. Bon. C'est quoi ta vraie? C'est quoi ta vraie? Mais c'est quoi le message que va descendre?
Le message, c'est pour peut-être affaiblir yani, voilà, pour satisfaire yani, des forces politiques en France qui ont horreur yani, qui sont déjà par rapport à Istiqlal Zaïre, ou yani l'extrême droite il trouve que c'est une trahison, il trouve que la France, l'Algérie est française. Yani, il ne faut pas parler d'Algériens qui ont libéré la France. Un exemple, il y a 2 jours, des chercheurs, la villa à côté de la mer, il débarquait le général Clark, l'adjoint d'Eisenhower. Il est à Gibraltar dans un sous-marin. Il a dit la villa c'est là que l'opération Torche a été programmée dès octobre 42. Et les Algériens ont participé à la libération de la France. L'histoire a dit France. L'Algérie a contribué à la libération de toute l'Europe. À partir de cette opération du débarquement des Anglo-Américains de 8 novembre 42. Alors, bon, c'est pour cacher tout ça. Et l'armée de libération. C'est quelle armée de libération en France? De Gaulle, il représentait quel pourcentage en France? La France était avec Pétain. La France était vichiste. La France était un pays de l'Axe. Pour exploiter l'histoire, parce que le changement a été fait de la Deuxième Guerre mondiale, parmi là que la France serait parmi les alliés, les anti-nazis, non. Il y avait une minorité de Gaulle, c'était un indiscipliné pour l'armée française, ça ne change pas l'histoire, c'était une minorité. Mais la France, dans le fond, il était des maréchal, nous voilà. Mais tout ça, les Français n'ont pas le courage de le dire, ils sont frein. Ils sont gênés que, c'est-à-dire une grande partie des Algériens a contribué à leur libération. لقيت لا يوث grande في الطيارة زوليخا وداي ثلاث نتقار زينا يموت غماس يموت دي ديزيام غير مونديال دي شرشال مات في لي كولون يعني تعكسن تناس les hommes meurent pour vous les Algériens et vous cachez dans le jupon de vos mères. Donc les Français, il y a un très grand complexe. Même en France, même l'histoire en Algérie. Mais ils font dans le tri, mais ils ne sont pas passés. La France a été un pays de l'Axe. C'est les restaurants dans le passage que vous avez parlé, les Sénégalais, la libération, l'armée de libération. Quelle armée de libération? L'armée française, quand Vichy, est devenue avec l'armée allemande, au camp de concentration, etc. Est-ce que l'exception de Gaulle va changer? À mon avis, non. Mais ils appuient sur ça. Ils veulent cacher l'histoire. كانوا كنا أنا كاسي منتصر بس كلا لا أشد هذا ولا كي ماكرون فيلاكي أي تسو مازما دينيرا سواي تسو سواي خميس إكسبري ودينيرا دي هضره في لي زارجيريان الألوف لي زارجيريان يموتون باش تكفوا لا بروميير غير مونديال شام كنت ورا عام كنت القراينك فوري ماكرون بوساكي ماكرون أم نتسا أم ماري لوبان أم الدولة العميقة لفرنسا ماكرون كان غير بوش تاع ادوليسون مراهق سياسي خاطر يضرب لك يخسر مالي يخسر ليبي يخسر لو افريكا في الكلت يلعب الليك ولا شي مشطحن سلغاون ديكو ويسجل ولا تصل كينيا مالك لا تهضر كسبه ولا بري تهضر بون سميش الحرب العالميه الاولى الحرب العالميه الثانيه خليه ابطرو ندير بتيزت تحييهم يسالي فين الحقيقه دي التاريخيه صح خاطر فرنسا تسمي ناس
الدولة المنهزمة في التوغل. فرنسا لا من داك تقول لي زالجيريان يكحرن نورماندي لي زالجيريان لا من فرنسا في الدولة الألمان لا ريزيستانس دوغول سي غراس aux Algériens وساعدنا ليفيكتيف امبران في سواحق الامريكان كو انجلترا كو دونك عندنا كونترول اقليمي صحيح صافي في ماكرون ودي صدرها الجيري خصهم جورف يحسبيش توجور مستعمره فرنسيه ليتا فرونسيز لي زالجيريان لي سيتويان فرنسي مواطنين فرنسيين طونديس المغرب لا تونس لا السنغال إذا يجي المحميات تسموها اللغين يمكن الاستعمار استيطاني يمكن ماشي كيف وبالطبع يلعب في المشاكل في البروبليم ديال السنغال يتكافى مثلا غير افوسنا بسيف انت والو ما عنده ما يدير. بصح كلا يعني كدغالا تمسك دقيق تسوى هضرات ولا صافا كلا نوتر بروبليم يعني مشكل نظام تورا صافا نوتر بوليميك كيما يدي هضره للجزائر انا كاين يا خويا ماذا بينا نكونوا دي قرا خاطر سي با ماشي زعما سي با ان اونور الجزائر هذا مثلا ايرومي هناك زعما كتوهم تورا شين اسمح لي كان فكان بغي تجاوب فلاش ابطول اقلا دوماندير بطاطا فرنسا ثورا إرفن إذا مساعد الحواج إرفن لو في القروش سواء أين قلاد سكريتي كيسي أبطول أفون 2019 ولا شي ستورا يتوكسك وين قلاد تسوي سيدها فرنسا فوالا يرى فرنسا الشوال فينيا وتقول ولا يرى فرنسا كان نوي أقلع سلاغ يرسم كبالي سلاغ يرسم كشاد افهم الساحل كاع قريبا يعني تورا كونيكسيون مثلا كونيكسيون توا كم قال زال كومبليتمون ديبوندون من حوايج فرنسا ونسال على علاقه جالسون وتحوجوا نحوت البروبليم الرصاص يمين سالي زي ميغري تصريدا لي ميغري يغير شويه مي باش ايكونوميكمون تبادل تجاري ودقري ورا طبيعي ما سبتوا لنا شدنا القوالق يعني سي 2019 يعني سورتو مي بالك كيما يقولي تبونا في قشاش تمورت يا بوليتيك تجدات الجزائر نسبعا ديما نعترف فرنسا ونشد تسوق فرنسا نسا دوطر التيرناتيف لا الروس لا لا تركي لا تمور نظام شدنا هذه مسالتها كيتول هذا الجزائر تبدل تاع سالتيتين سبار فرنسا يا نكيني ايني سنغا l'économie nord mousse. Depuis, il n'y a pas de changement avant ni après Tebboune. Au contraire, et d'ailleurs c'est une catastrophe. Indépendamment de la France, je serai le plus heureux. نوغال اوتوساتيسفي ونحواج على فرنسا يعني ومن بعد فرنسا تنقابل كوم ايغال on sauvegarde dans nos rapports nos intérêts économiques ça c'est un souhait للاسف يعني تورا لا guerre la France c'est le néocolonialisme en Afrique c'est les anciennes colonies مازال تعاملا هكا كي تعامل j'espère aussi des Sahel Libya Sora par exemple c'est une honte la conférence كان ساعة une diplomatie comment se fait déjà تخلى la Libye كان mais aussi normalement كاينين ساعة قريب 1000 kilomètres notre dos c'est la Libye et les acteurs داخل c'est les Émiratis c'est notre يعني j'ai honte et je veux voir l'Algérie qui prend l'initiative ماشي parce que كاينين stratégiquement Libye de الجزائر et on pouvait et on n'a rien fait la diplomatie algérienne sur ce dossier et sur d'autres on a permis à la France باش تعود فسادا
زي لافريك تخدم لي زانتيري غورسا تستغل نكنيام كي تستغل لي زوتر بي افريكا قرا نسوسم ثورة تبون زعما اسمع il y a pas longtemps كان تبون كونتي ريسوا le journaliste de France 24 qui n'y voit jamais j'ai vu ça. Assini, merci de nous avoir réussi. Assini, tu es chez toi. C'est parce qu'il y a eu des quiproquos ou des téléphones. Non, mais ça, rien n'a changé. Je souhaite la dignité. On défend notre mémoire, nos intérêts, notre économie. Mais hélas, ça m'étonne que Nizam Agui, j'ai du doute que le système Agui يدافع في الجزائر في la mémoire نينس في les intérêts نينس et déjà parce que c'est نظام غير شرعي. طبعا ما سبتون نعيق مكتاد وغلا غورك يا ثان دعنا كل سيف جايت مس كمال عيسات داس المادي السداوي عيسات الزوف لك كما الزوف لون يعطيكم الصحة الى عرض نون يعطيك الصحة تشيني ميت قبل العرض نعم عيسات فهم زود كان ساقي لايف بيت خمد ان بابيي في لا ريلاسيون ديال فرنسا اون تيتر ماكرون فو ديزامورسي لا كريز افيك l'Algérie il fait tout pour désamorcer la crise ne fait pas les affaires de France et que le chef de l'État français comme quoi il regrette les polémiques et les malentendus engendrés par les propos rapportés ultérieurement. Donc toi الشيء اللي تمثل تاقي يعني لي روغري ماكرون اي لي روغري كي السبا عندها الجزائر تروح تحضر تمليل بوزكا في لا ليبي. فهمتي وسقسيكيا باش نجاوب باش نفهم لي زونجو كلان كتلو فيها لي كيسيون بوليتيك اترونجير الى قد سمحتي كانت تلوفات كانت تزت بالك وكاع جبنا وتصمت يعني الا قنزرت ديك الحكام كيا l'Europe, l'Amérique, la Russie, la France, particulièrement les pays, particulièrement France, en américaine, où il y a des نظام السنية كانوا سنية وقصعوا الفايدة ما ليس عن النظام الجزائري قوى يعني في غادي ويجي لك نوان ليك فرنسا أمريكا الروس ويجي لك سنادين الويتي ويزوز الجزائر غلطن ويجي لك سنادين از نيغوسيين الحكم الجزائر رايين وكسعواره الجهد الشعبي سنادين ان ريجيم لو بلي فابل بوسيبل باسكو جامي نزرق دوني ان ريجيم كي سوا فرونسي امريكا او روس يدد جراولي ويقويزون دونك الى قال فهمت لي سيستم هاكيا نيو كولونياليزم مازال يكتي كذا كنمالان وسعينا راه الفايده ما الى النظام الجزائر ما نسعى النظام الجزائر يجتهدن اكن يفوي النظام كنسعو غرفا الى قد نيغوسي نيفس اون بوزيسيون دو فورس دونك ايزون انتيري اكن هادي النظام نايضه تاكي تموغنيسن في لي ريلاسيون اونتر لو سود و النور باسكو كان ينوان قاسم دوك ينوان تواغورن نغام كيزارن هناك فرنسا ما تعاون الجزوز ما يكرد فرنسا امريكا الالمان الانجليز وكذا كويت ويحوجنا يجوز قدا اذكرن هاد السعون نقدر نصنع حوجنا كنا نخمن فوق زوج نصنع نخمن ان ايكونومي يتنفع نكونيا من حوجنا نسعى النظام اسني سمحن ادسن هذا وين اللي ريشاسي كلاك ثمورنا دواكيا إذا لا لينيا بوليتيك نتمورا كي لي ريجيم امبرياليست لي ريجيم يعني مساسات نوالات العلاقه ديال الجزائر فرنسا ما لا العلاقه هي اون تونسيون واش ما تخسر فرنسا يعني ديال لا ريلاسيون كيما لا وتغولا رمزي بيان سور فرنسا زمرات خسارات باسكو الجزائر فهموا تيزكين ومكان يكسعني جيو استراتيجي مليح يعني تقوس لا ميديتيراني بليس 1200 كيلومتر يسعى البحر ريوساون بلا لي فونتيير يسعى موراكي غودا باسكو موراكي المالي لا موراكي النيجر ساعات القيمه قرنت ارتموت فرنسا خاطر ديني لي جيزمون مينيي اين شو يخدم لي تليفون اين شو يخدم لي مينيروياكيا يعززنا كيا استكت مورا المالي مورا السود الجزائر مورا النيجر مورا كيلان اون دور دي البترول الا وين حوايج انت موراكي القيمه الخدمت في اللسن دونك في الجزائر ساعات كان مقران باسكو ساعات الحدود
في قرانين يعني تتقال افادنا كم كل الجزائر حوايج نتكلم كم باساج عندنا كيف لنا حوايجنا حوايج كوم باساج وحوايج ما نكتبوا سنه كاع عندنا حوايج السباشيه خاطر في مورايكيان لو نورت اي مستوى اللونغاج بوليتيك لو بي امبرياليست وحوايج الجزائر يقص عن الجيش يقص عن لان دي بلي غوند ارمي نيميريكمون الجزائر هذا ترومباسي خاطر نغلي فلاسن يميتش كاع العسكر اما اوبيراسيون باكا في كذاكيا كانت تغلايف وحوايجنا السوتريتين تاع الزات الخيارات نسيك المرتقيه الثاني كان الجزائري باين زعفن اسمك خمك دوستوراكيا إحنا نزمل الجيش الجزائر هذه فارت موانو فاكيا الحراك نا الشعب يكرد انك يوديه والقانون اللي دوجورو وكيزيد في الكان باسكو كيزيد يفهم الحراك يبيك ساعه يبيك يصاوبين يتبع تمثالين كيا يتعبر بالحراك يتعبر في الحاجه الى سوفرينتي ناسيونال ناريك كنت الجزائر افون تو الى كندافع في موتنا وكا كندخل مولايا يغيست على نظريه اراك نتزكى دونك يعني يا ان بارتي لا كلاس بوليتيك دا شو الديسكور الماكروفين السيد ودا كنا بلاستيك تاعي ils ont de grands intérêts en Algérie à la fois pour ses richesses mais à la fois comme pour sous-traiter الديانات يخدمن النيجر ناق نيجيريا ناق المالي ناق تشاد حوايج تموت لا بازارير اثاني زعفينا كاشميا لا فيوت ساعدين في تموت في الجزائر الى قد دور نتا 9 سوايع وليون 4 زعفين فيش فاكيا دي وكذا سي دي زاتو سور اونتر لي مان دو ريجيم الجيريان مي كوني لي ريجيمنا نكوني لي ريجيمنا بروفيتين ديس اخاطر اريد كانت الشعبيه في المصداقيه الشعبيه يا بروبليم دي ليجيتيميتي يسمح لنا الى حكمنا كنا يبنوا الجبهه موحده في التدخل الاجنبي لو كان الشعب الجزائري ساعات ليا كل الشعب الجزائري يسعى قدرات ديسيديك المصريين تيموراكيا وتزينتا الجرانا هذا كان مثل والمثل كدونيس حملت دماغوشن مما نزرع تموت كوبا امشي تريزيستي امريكان سويسنا انفهم باشو مقارن الجبهه الداخليه تلاقي المثل التاريخ يجي مثلا كون تمش تحت الصوار على ريشاتنا والصوار على بوزيسيون استراتيجيكنا تريزيستي التورا تريزيستي كونتر لانترفونسيون امريكان على الساقيه دونك هو كي افريل الى قد تبع الحكامنا الى قد تنوي غير الشعب الجزائري يعني نسمي سيدو السناقيه نقدو زمان قبل عداوه برانيه ما الى الداخل راهو تموت ولا سهله جراسن باش نستافوا سيارنا الى قد سيري تلوي الى قد سيري لهنا ادرو مسا ستة غالات مسألة تاكي تلويت وثالث ستاسيون بصح قد كما كان في العلاقه تاكي خاطر نهضر دوك دي تماثنا كي ديزون فون ماكرون ساكي صباح ودي ذكرى كاع اللي يسموني الجزائريين ان كان في تونس المغرب والسنغال وتيمور النظام مي لا زاس كي لا اوبليي لا انكار كوم كوا يافي دي زالجيريان دي لا بروميير غير مونديال مارغ ليستوار تنات كوم كوا سي دي ميليغ موتن دي الكراني ستانوبلي سي اكسبري سي ان ميساج ماكرون بور ليكستريم دروات دي لي زيليكسيون قاد الحدث مورتيس نعم تو الشيء بيان سور يعطيك الصحه يعني واجي نورمالمون روميين هذا تجميل مليح الجزائريين يقولوا حنا زعما كونتر الفاشيزم يعني والقادي سنجرن اكس جنجات جران مان ميت مستعمرين دينا بعدين كالجزائريين كان دطاس ماشي اليول ماشي السين لن يسموني توسنن من ند محمد السعدي وقال يشفى يخدم كير الالمان لان كريم اتاسي مجهد يخدم لا كال 54 يقبل سوكين كير 45 اتاسي ساعه 200 اتاسي ساعه لا شارع كانون وقال شجعنا الزاد الوقتني يعني ما تشوفش ماكرون ما تشوفش فرنسا استجي وتذكرنا راه الجزائريين خاطر روميين رولن دا الجزائر اسمها يكشموا في فرنسا الجزائر رولن ورولنا السنغال رولن دا سمو في الجزائر وقت التاريخ غادي يشهد فلاس ام يثني ام كان اكزومبل كيقول الشيخ السلاوي ان يعني لي سونتر دو ريشيرش
وسند ستالين الجزائر اما ان يعني وقاد يسنن لانستيتوت داغرونومي الحراش نا لوبيتال مصطفى باشا ابان وقاد يديروا لي الاستعمار الالمان وسند خدم لوبيتال مصطفى باشا وسند خدم l'Institut national de recherche agronomique وسند ليكول ناسيونال داغرونوميك يقنق الجزائر فين يديروا لنا الرقيه باش يدفنون ازكنسن فرنكيرا في يميس ساق فرنسا يميس في الالمان وغالنا تموت نسن دونك ودير الميساج لماكرون صالح قتيدينا ماكرون il est en train de faire يلعب السمث باسكو لا ميموار الذاكره نوجدوا في فرنسا الذاكره زران دا شوف كان الجزائري الكيران من 39 45 زران دا شو الدور يلعب لي تيرايور الجيريان في الاسميلين الزاد وكيما شي الحاجز خاطر الريه كان يمسح هناك تموت الجزائر وفي فرنسا تبدا صنعا يعني يتكمل الديسكوني وكي يبغى يعني دراجي ارتمت فيفوس فرنسا ليكستريم دروات في فرنسا مازال وايزن يقراك الى يون تكتاكين سلاس لا نقرا دروات كزافي برترون سلاس قال دابا ينايك كاين مايلا الجزائر هنا دار نقلاسن كاين كسر لي زاكور 68 نسلاس لا نواجه مداتر كيا وكي قابزر الى قابزر بك الجهاد الجزائر الجهاد مقرن اما فرنسا اما الجزائر يعني ليميغراسيون الجيريان فرنسا ماشي الاختيار اختارن ذو هنيك يقول لنا من دوفر سيكيا خاطر حوايج باش يبنوا فرنسا سي ليميغراسيون يقفنا فرنسا لي زاني 50 لي زاني 60 لي زاني 70 اسيكوز منا اسي نخدم تقي دونك وكذا بي سان ديسكور نيو كولونيال الديسكور دو ماكرون اسيكيا سان ديسكور يعني نورمالمون اتصل ديكرنا سنين اجمع نكونين فارو زرار فرنسا 40 45 nous faut الجزائريين بالك وفن سيرمون التيرايور ماروكان السينيغالي تمورنا داشو الاغلبيه وقاعد يزران عاشنا لا بيريود الجزائر اشحال لي موبيليزاسيون خاطر الجزائر لا كان ديبارتمون فرونسي ماشي السينيغال تموت هكا كان الجزائر لانديس استعمار استيطاني لا كولونيزاسيون دو بوبلمون لن يرمي وسن كسناكل زون داكيا داشو حسبت سان ديبارتمون فرونسي دونك الجزائر ديس كان افوزا مقران الى ريزيستونس فرنسا جو بونس كلنا باس تعرف يعني جست اساكي صوره الحال خاطر ماكرون تاكيت دراجيا الجهه ليكستريم دوات فرنسا جو بونس با كو سوا اون سوليسيون بلا الدنيا كان الخساره فرنسا الخساره مقران كوفيدا كي تقول كيكيا غاس نظامنا فيريت غاس نظامنا الدعوه الشرعيه داشو لا قنزرن الجزائريين قرناي ان كاروزينا خير الملح ديون تاكي فين دوفيز تبونا كي غاس كنا نصنع كونتر سي اس اس ونمينا الشرعيين داشو فين يعني ثموت الجزائر من زمان نخمس ان فرون انتيريور داشو لا قماش تبونا اللي فهم ان فرون انتيريور وزمرات تخمض كشدي دوك هذيك ما تخمض الشعب اكيوغين دواكي اذا ولي ابسوليوم مسا تقيمو كنا عناك مسا كلا الهضرات فغمض ثمثل تاقي دينا مثلا عيسات يعني باش ينادي قبل ثمورت طفران تم فرنسا يكسعان لي زانتري تم قران تمورتنا يعني لا قان السعودي الجبهه الداخليه قوى وباش تصور الجبهه الداخليه قوى الى قد سيدت اللي لا قد فكنا اللي ورا ونسن الى قال داوني محبس اي راه شي مشطحه قال الحبس شكون ما تكتب الحاجات وانا الحبس شي ثلاثه تمثيل تاكي يعني الفرون انتيريور اللي قوى انا ما مساكين ولو مساكين تسلط دير اوكي كتهضر ولي كتهضر دير كاين هذا سقسا ما صدق سقسينو سقسيك سقسيك مش لازم يهضر بون الثاني صار الله يهونك جو سوي سور بلي وصارت بول الشعبيه يتمنيها جو سوي سور بلي لي زيليكسيون بريزيدونسيال وعندنا كليلاق اي دوك لا معنى اكتيرمون انك تواخذ من اما الداخل يخدم لا بريزيدونس يخدم لا دبلوماسيه الجيريان يخدم لا ديفونس يقنعن باللي تقلع كل فرنسا نتلا هكا زينه في فرنسا في المترو
100 السيارة الكمان 100 شوف 450 شركات يصرف على سلاكة قالوا بس تلاقي خلاص ومن غاتا باللي القزم يخدمن في الجزائر خدمن باللي كدهن الحق الجزائر اكل لا فرنسا يقولوا هذاك فرنسا خاطر مازال تشتري ما استعمار مازال حق على الجزائر من لا ديال القزم يستيران ديال نتاعو صباح يسكوز من غاد قبل غزو قال خير اوكي ثلمتك مساكين يعطيك الصحة ما سبترون يعني هادو غالا غا الفرون انتيريوريكي إذا هضرنا طاس ماذا فو أنت تهضر في الجبهة الداخلية كتينا مكثور هذا تمثال تاكيدي الظروف نتاع هذاك هضره باش تيلي الجبهة قوية يمكن دريك مثلا عيسى إلا قد تفدت سارتي تاكي إلا محفسة كي إلا قرات توني الحفسك يا لاس المزينة كي خاطر كتب حاجة ديال الفيسبوك نانا نضرا ينسن مكثور كتينا تمثال تاكي يعني لامبورطونس الجبهة الداخلية هذا الوقت دالان مشاكل كي دي فارات تموت ما سبترون؟ وي هتسلط؟ الو سلغ يعني مقل قبل ما يكشم دور لا دوزيام غير مونديال لو بريمي مينيستر اونغلي يناسن يسقسى المينيستر دو لا جوستيس est-ce qu'il y a une justice Inès oui Inès l'Angleterre va rentrer dans cette guerre et elle va la gagner même chose نكني ذاكي باش اني ان فرون اوني سا كومونس بار لا جوستيس يفوك الشعب الجزائري يحس الامان يحس باللي لا جوستيس ني با ان انسترومون تاع تحرش يلزم ويتسيلينا راه مدن ديال العباس مظلومين سا رونفورس نوتر بي انديبوندامون ولا نفهمني ونفهم راه سي لو مينيما بور سودي un front intérieur, un minimum de justice. Le peuple algérien, il a toujours été une armée pour défendre ce pays, son pays. Il l'a prouvé à dans l'histoire, à plusieurs exemples. Il n'y a pas de problème. Pour ce qui est de Macron, il est comme afham min medden, tout simplement, Billy Alger était la capitale de la France libre. Miguel Hitler, il de Paris. Dès 45, quand ils ont libéré les Algériens, ceux qui étaient dans l'armée française, c'est l'un des paris de défilines, c'est que parisienne sous Nenten, c'est que les roses, بعد ميكش من ارتمور سنسن وفن مساكر ني 845 mais les Français فرحان la joie était dans la rue نكني لن خناغ دي 845 il y a plusieurs exemples les Français نكني اللي بيراس مزران De Gaulle a été raciste dans les défilés l'armée يهضر في الناس دي سينيغالي الناس القشنسن pour les faire habiller au blanc. Parce que De Gaulle ne voulait pas que devant les caméras, ni devant les appareils photo, se viennent des noirs. Voilà la France raciste, comment elle exploite les Africains. C'est pour ça que Segui, la grande bataille, on doit la mener avec les autres pays, les ex-colonies, notamment l'Afrique. C'est pour casser la France-Afrique. La France-Afrique, c'est la phase de colonialisme la plus grave. Elle se poursuit à ça. C'est pour ça un front africain dans le Mali, et la France, on doit l'obliger, au moins pour un crime, les déchets nucléaires au Mali, en Algérie, parce que les expériences françaises, c'est pas des expériences, c'est des crimes nucléaires. On ne peut pas dire l'Algérie ici, dans l'Afrique. Les seuls ici, c'est des massacres au Mali, au Niger, etc. C'est pour ça que les ex-colonisés, ont s'uni pour défendre nos intérêts, pour obliger la France à reconnaître ces vrais crimes. Le discours l'oublie. Macron, il rentre dans les crimes qu'on veut cacher, qu'on veut occulter. طيب يا مساء تمس هذه الوقت كما سبت انا يمكن نهضر فين على
تساتي تنتقل تمرتنا غالي زاريستاسيون يعني الحاجه ممكن غير شاك جور نتوالي 3 4 10 ايماغناسيون تساوي سواء الحبس سواء كونفوكين سواء في الدندماس زات البروكيرور سنه الحاله كاش ما كان ستو بانيك هذا فوزا شو يخدم يعني سا يوغا يلغى الحركه كاع سو بوان اي تسوي المزينه كاع الحبس السواطه ماشي غير لا كابيلي يعني ولا تنديسيدي بلا عباس دي تيارات وطاس الماضي المهم تعمق زعما تفهم تمثل تاكيت لا غروند ريبرسيون كي قلنا كاتورا دي كاري مغرس يعني je pense que c'est un plan colonialiste واقي خدمت باش affaiblir le front intérieur pour casser le Hirak, pour casser les revendications de la liberté et l'envie de voir une Algérie forte. Donc واقي خدمت يعني les dossiers sont vides, les gens sont innocents. La justice en Irak, elle est devenue un instrument de répression. C'est pas une justice. يعني le droit, le canon de Syrie, yak absent. Et on est en train de voir ça. Le retour de Hirak, les gens qui veulent manifester pacifiquement, pour, ils sont sauvagement réprimés. Ou faire la nouvelle donne. كاوين من بعد داك من تيروريزم تقسيطه نماك الرشاد etc. Et 90% c'est des mensonges. Les dossiers sont vides. فهمنا شي فتحي غراس il est toujours en détention. مدن 6 mois 7 mois ديال الحبس من بعد حكمت في دي ميم موا سورسي هاد السفغان باش فرحان كان متنزلقن الوغ كالا باز fallait pas les arrêter. Les avocats sont en train de défendre يعني dans les tribunaux وزرارة القوانين العدالة الجزائرية تطبيقتن وزرارة قنقيدين تباظ ثوراويني كيف غان اكشكش من الحبس ومن بعد يفون فوار et jamais on a vu alors la liberté d'expression on هضره يعني غلقنا غير sur tous les dossiers. Est-ce qu'avec ce comportement, on va faire un front uni, on va mieux défendre l'Algérie qui est réellement en danger dans le contexte mondial? Je pense que c'est ça la trahison. C'est ça la trahison. C'est d'affaiblir le peuple, يعني أتظلمد أتسرسط باش بدنا كرهن pour que quand le peuple doit réagir, doit défendre le pays, les millions qui a toujours été défendu, il est faible, il est كره. مسألة تمثل تجي يعني malgré la gravité mais il y a un silence complet. تسمع فهم قرآن توجد يهضر فلاس لا تغمس لا لي ميدياني لا لي بارتي بوليتيك ولاش انا نساوني لاس كل سلان دي زارستاسيون كل سلان دي جوجمون مي واش يهضر فلاس سا شو السيلونس كاع شيمي Non, il a raison. Les Kazakiens, il y a une terreur d'État. أين يظهرون كجس تعيسن اسمه لا terreur الدولة دي سلسلة الرد في الغاشية باشية هذه السوسم باشية وقازنا دي كرس كالحراك وقازنا دي كرس ريزرفانيس دونك خمد سي برومير اكسبيريونس شو ما غلطنا فالسوسمية كي أقلا نعيشوا في مرحلة سي اون بو اناليزي ما نبغى نفهمتي لو فان أقلا نعيش ديجا زيك لا ريبريسيون دي سوسو سي ريبريسيون تجدت كوم اكسبيريونس الجزائر أقلا نحطهم أم كان ريزيستي إلى نوفيل ريبريسيون أم سير أم دوار يعني ما يخديو فيسبوك أثاوين أساس بارتي غرات يدري مداكل أثاق الحد أم الباستينا لو سي بي زمان كان أساس تسخن العقد نسن لي زافوكات هكا الحبس لي جورناليست انا كتسوي نكتب اوال وسنع جفارها اراش فيسبوك من نمد الحاجه وقدينا راه الانتخابات كاينه وقدينا راه ضرايب الحكم اتعدين شاوي جيناني لاقش ادينا هو احنا مستبون السعواره الشرعيه الانتخابيه وجيز مالك يحسبن دا تيروريست عشان بيصوت ماشي حسن الفاقيه يعني وقرا نغفلت كافن من الجهه اللي كرن
تقاوم هاد نمثل الموفمون سوسيال ام لي سانديكا هاد كلمه لون الشرع ام لي سانديكا اوتونوم لا ثاني فيك شغل الولايه الدينيه مدينه الجزائر تمساتكيا يعنان يخدم لونتربريز نيميرو كي يكتب عن السيفيتال اني زار بحال القانون كاين حوايج الساقيه ils ont des poursuites judiciaires pour attroupement illégal pour attroupement pour violation alors que الحكم الشرعي ديك تروس انا يوسف ونغن بغانا نسلرين بلي تيروريست يعني يمدو كلا وبلا شوي بغانا نتفرج عن تاكونيك طلبين الحقيس موتاكيا بغانا غدرن العبوديه بصح ما تمثل تلقى مساسات كي تهضر يعني تصلي مي ونسلا ونقرارات تمثل تلقى ديال الجورنو هضرنا راه فلاس تو لي جورنو ديال تمورتنا يا مي با دي زارتيكل في زاريستاسيون يعني سي كون بصح 300 اي جورنال الا كنفهم اي جورنال ناقي غاسو قاعدين مشاعن دون سوفون حبس ناس تصور بها حبس ناس لا بوبليسيتي مي يفادي سوفا اون انونس كلوا طلع كرا السنين تخدمها هنا 5 سنين خاطر الجورنال تردونا ما يحركاهم لي جورناليست خدمين لوطوسونسور لي جورناليست خدمين لوطوسونسور ça ne veut pas dire que les journalistes sous semaine اثناء كتريزيستين غاش سوسمية مي تريزيستين الى ريبريسيون زين صعب مليح باش تتوجه للريبريسيون سي بور سا الرايو وساقيه تم زوج مزوارين الى خشرا قلنا يقبغانا الى قنزرت بك لا بريوريتي الساقيه الى قد ان نغط باش نسرحين الحبس قلنا الحبس لورجونس الساقيه الى قد نغط باش سين اللي ومسليك تموتنا سين اللي نرايك تموتنا يقعنان اما الشباب لي جورناليست كل ميتير نافعنا خدامنا كاع لي سانديكاليست الى قد ضرب لك الساقيه تخيل خدامن يا واحد الشكتين زونيك سؤال المشكل ونون الضحايا سؤال يعني لوليغاشي العيسى بايك تجلد تغلب تنازي تبغى اتمم تقول لي كان الدروه دي ترافاي الديسكورس تاع الدين القانون العام لا قصدنا انزم القانون العام لا قديم تبخد يعني فانيك سوق لي دروا كيف سو دروا ديكسبرسيون دروا دورغانيزاسيون دروا سينديكال وتنفيها يعني لا جوستيس باسكو لا جوستيس كسموتنا نزرب لك داون لي زوليغارك عطاسايا نتعطس لي زيكزومبل على كل حال داون les décideurs politiques, c'est des exemples concrets. Un exemple, je suis militant politique du PST, mais je suis enseignant universitaire. لا يوجد خدمني قناه كمان بالك هو قادر القناه تاعي مستوى المغاربيه بور تدير الى الخوف مليح ذا شو الى قيوم الضرب امكان نقاوم امكان نستكر ديال راس المخالف يمكن زاد زيرتك راس المخالف طرف فطاس توفا الى كنحسبوا ندوكلت فين يعني الفيل اللي راي فين اللي الجموع فين اللي يخدم الدفع في الحق السن في كلاكيز ما نستكلن دونك البديل الزواجيه لا شو لقى كنا لنا وجا ديال الجزائر لكن فهم مخالف الى كان نحفظ نخدم الجميع غاس راينا المخالف ديالنا دواكينا فري غادينا كان يعني هذا نغاولي وكان كانوا في الجبهه الداخليه قلنا الفرونتيريور ماشي زي مدني تخدمن وتخدم على صدام حسين وتخدم على معمر القذافي يخدم ديك دوزن يسقفن اعداو من برا ماشي العسكر سلاش صعب براد الشعب خاطر ذا الجنود لا يظلمني تربيه بس ترك لا مسا سدني انا يخمو كودي مسا ابترون بالك تمساتن قاروت نونا نهضر كام كي دينا مسايسات الى الاتموسفير كي لا بسيكوز لا بوليتيك دو لا بور ديال ما غلس انت تمرتنا ديال الوقت كي ما سابترون تلاقي كومباني الكتورال بالك اتاسوك زرنا لا بصح لا دي كونديدا هنا قلنا السياره سينا قنعه نقدود باش هذه الشاك الثاني 27 نوفمبر كنت مكتور ديجا لا كومباني الكتورال كيت ومكتور هذا النيفو مكتور هذا الغاشيه درا هضرنا في الثاني كيت عنات تمثل تاكي ما سابترون يروح انا ابترون مسا ستدغال على لك سقسي دي ونا ثم ستجي لي زيليكسيون تي فرنا قد يلحون لا كومباني الكتورال مكتور داني لا رياكسيون بوكدو و لو نيفو لي كونديدا
نعم ما سبترون يا غال درون ما سبترون مونتا سبترون تسلل والله غالا غالا مليح. سرد دكاتره ما سبترون الو ما مونتا سبترون تسلل وي ان بو سوالها. طيب يا ما سبترون نهضر مادام كونوا تهضروا دابا لاتموسفير ديال لا بسيكوز لا بوليتيك دو لا بور هي اما غنسن ديال الوقت كي هي كومباني الكتورال الى قرانت سو كوم كوات لا تفراني 27 نوفمبر ديجا عام كتورال لا رياكسيون بوكدوده لي زيليكسيون ياكي لو نيفو لي كونديدا اشو تقارن ام كتورال شي تمثل تاع لا كومباني الكتورال تور يعني سي ديليكسيون مونيسيبال ان كينيا c'est le crime de trop encore. Comme un fini qui se prend, c'est le législatif. Un fini pour la Constitution. Il fallait pas tout ça, c'était pas les revendications de l'Hirak. Il faudrait dans des élections entre guillemets, ماشي تشرعي من نتمني باللي يعني à cette une institution, on va aux revendications. Apparemment, c'est un entêtement. Oui, c'est des trucs qui sont formels. Notre liste, c'est des bandits. Ils s'en foutent. Mais éperdument de ces élections. Après, ils disent faire des élections. Ils vont passer à لكن نبغى نروح الدولة مدنية يعني بتمثيل شرعي كلمة تعطى للشعب ما زالوا تظهر سبيل depuis 1962. Sera le pouvoir à travers les élections il veut se régénérer, il veut redorer son blason et ça ne marche pas. Ça ne marche pas. On veut qu'il y ait quelque chose de légitime. Mais ça sera les élections. Ne ferait pas 20 millions d'euros à Finlande dégage, Hollande dégage, sur la décennie, il y aura une moraine de nanas. Quand même, il ne faut pas insulter l'intelligence de ce peuple. Ce qui se passe, ces élections, بذكاء الشعب الجزائري. ربي تلميتك ما تصبترون هذا نغماس وذا مستوى يعني نزل فان امزلون تمر سيلزا ثمانه تلمير تم قرطيك معزيزن بس كمان ست تمسلتن قالوت اي وسقي تمسلتن تفراني 27 نوفمبر في دنا شيني قرانا عيا امسيكوز هاي ما غناسون هي سات بوليتيك دو لابور وقيت هنا كان الحباسيه لاس بصح لا تفراني في دنا هي كومباني الكتورال ابارامون لين كذا طاسي كفرني فان شركه الفراني شنو كثور يعني دابا لا كومباني ومكثور هذا قدود انا شد الرئيس بعد كان انفرق في كاع على بزاف الجهات دان بوين فيو بوليتيك يعني المعنى ناس كيستردوا شنو المعنى سي دي زيليكسيون باسكو كبوني ندنوا قراك سي دي زيليكسيون لوكال نتاع الدوله ميري وين لي زيغو كل يوم داش يقر امكان السوفا كل يوم داش هادي تبقى سور يعني مشاكلنا يغبلنا كل شيء تعيش كتو دار ناقص ندينين نقرا في نصح باش هو كي سي بوليتيك باش مي بوليتيك باسكو دي زيتيكسيون كي ممكن تكون الوقت اني لا يعني الى القمع مقران الى ان يا ميليتاريزاسيون دو ريجيم يعني العسكر فوند يعني محسوب سوي المر برا ماشي زعما زراك 62 ساوينا الحدث ساويت نقول خمس سن نقاد بليك الجو ماشي الصواب يونا نروح على زيليكسيون كواكيا خاطر ما يروح يود يسمى يقبل بليك الى قنكمل لا بوليتيك كي دو ريبريسيون يعني كرا نقول لك شولكن في البغينس لا بال البغينس راسي ثانيه هذه دفع في الدافيس الى قادر يظهر بليك سي كونسيون سي كونسيون ريال à la poursuite de la répression à la poursuite de la terrorisation الغاشيه واقيا الى قاتل الدنيا باش نبنيو سقارنا لا ونزريوها هذا وقاعد يسعنيه وقاعد مسيرات في كبرن نا في مدنن بالك الكلام الدنيا راسن ناني ذاك الحراك مي وي قاعد روحنا لي زيليكسيون بلوكاكيا صار لي بريزيدونسيال صار لا كونستيتيسيون وي قاعد سي كونسيون à la poursuite de la politique de répression c'est-à-dire d'un point de vue politique mettons d'un autre point de vue وتورا الشعب مكتيزار الشعب نظرا لي ديسيديفون يا اخي c'est la même classe politique Monsieur Bouna, avec toutes les élections قعدان, ils n'ont pas pu الصوت نرد فنون القاعدة الشعبية تجدد. أثناء كتسلو السكرين la même classe politique
إكس واخذ من قلا فلان قلا رندي قتاج مقري بن جرين هادوي كذا كويس أنو un peu la responsabilité d'une partie du FFS, je dis pas tout l'FS, mais une partie du FFS, ils gardent ce qu'il y a à foutre sur une question politique, et ça, je suis glacé. Même les listes, les في communistes anti-youth, la liste, c'est عجبة. Les في communistes anti-terrain. Mais les في communistes anti-youth, la liste. Eh bien, à ce temps de shoot, c'est une liste. En 2017, le FLN, تكتقوا غنروا بارتي النظام. Donc, الشاب غاس يتفتح يتخاضر مي وقال جدا لين شاد يكسن وسعينا رودم جو بونس غلطان مليح جدا خاطر ركدود ويومين غير ركدود اللي فوتي اي لي زيليكسيون كاع خاطرني هذا شرا يضرون اتضروا يستلف كان اين مستوى الشرعيه باسكو تصي قام ميم وقال كي بارتيسيبي قام نكتبوا لك سعوا الشرعيه باسكو فوتينا لي ديبيتي سعينا الشرعيه باسكو فوتينا ابا وكذا هذا نونا الجهه وكذا هذو سي دي زيلي لوكو ابيوين ابيسي ولي سعينا الشرعيه يعني اخدنونا غبلون كور الى قصيد نفرو الزات باسكو كرايو ولا شفري النظام ابار اعيود نجرد اكل قوانين تموت نعاود اكل تفرانين قدران نعاود اكل قوانين خاطر البديل السياسي ينتج من ذاك اللي يهضر في 62 الى قد نغال السياده الشعبيه نغال يكذو مساسات شي تهضر ذكرى لا فلان وغانا لي بارتي نظن كيكنا الكونترير لا يكرا دي ريسبونسابل دو بارتي سكرتير ناسيونال دو بارتي وغانا لا فلان نزرق فيسبوك بصح نزرق فيسبوك المسجلياني qui était premier secrétaire du FFS يفدد زداول عليه لا فلان نكوني غوستغل العرق خاطر ندخل العرق والشغل هذاك خاطر نزرع كلاس بوليتيك elle a été normalisée avant 2019 les partis politiques la majorité des partis politiques ont été فين قفوس الناس فخامته فين قفوس ويقدر يلاقي حبس الصوره افا دونك ماشي داير حاجه غاجدت لا نورماليزاسيون في ذاك لي زاني 2000 كل بارتي وغالن لي بارتي ولاش لي ميليتون دي سلوغان سي دي بارتي ديلو وغنفع سني زيليكسيون عطايل وتنالاق المجتمع في غفلان كلات سنا غير سي زيليكسيون دا تدخل الوعود وكيلانين لان دونك سي تري كرافين يضران يعني ماشي لحاجه نكرايو تسافيت تعاود كل جاريك تموتنا قد نهضر في لي زالتيرناتيف بوليتيك يوم داك اللي كان مدنيه ماشي عسكريه يا با بروبليم مي لا بروبوزيسيون بوليتيك يتفاعل معنا تموتنا في الى كنخدم اون اسامبلي كونستيتيون سوفران الى الشعب بدا يخدم القوانين يجري للجزائر وجينا نخدم في 62 لا بروميير اسامبلي كونستيتيون اكزام 62 a été dissoute par un coup d'état الى قد نغال امشي واساك الجزائري رانا لكن فون خلف امشي قتلي الجزائر وزكا امشي قايليني زفان وزكا امشي صار في يصور دينا الجزائر اسكد الصدقه ما تبون باسكو ديني كاك شوز كراف ما تبوني هناك واحد 15 يوم يجيناك افانا الزكزا البوان ديسير لي سالير لا لوا دو فينونس ولا شي افان يوغا فينا تشكرتي تبع كان ادي حاشا تيكزا ماشي كدا ندير ادي يجبد تيكفا باش يسوس مدد وكيد الحاجه وتوقف لنا الى قد نغال السياده الشعبيه الى قد نغال لاسومبلي كونستيتيون يمدوك عليها تسمح سيسن الساقيه الى قصينا الى قد ننظر ايماننا تودار اطاس تودار يكفي نخدم لي كوميتي دو فيلاج لي كوميتي دو كارتيي باسكو تنظر ليكزومبل يسد السودان يمدو سنخ من الكو ديتا كرند لي كوميتي دو بوبولار اطاس الجهات يعني لي كوميتي دي كريستاولن باش ريزيستيني الكو ديتا ميليتير السودان الى قد ننظر منا شويه طاح باش نقابل الرعب باقيه باش نقابل السياسه تاعي نسن ونستعرف ناس ويدود ونخدمنا الفايده لنا سياسه نزلت ضعف الجزائر تحوايج هذوك ليا الجزائر تحوايج تقابل عداونا من برا خوانا طاس التاكي امريكان فرنسا وكذا اتفقن باش ارسنكرن اكن سكان كانت مورا الى قندوك ديالنا مي لحكمنا الساقي كسعوا وكزرا للنور كيسيناوينا الى غادي صار بريك بلاد اللي وجدود الساقي لو كان الى الحراك اللي جاوبنا ماكرون ماشي تبونا تجاوب ماشي العمامره لا فري هادو صغيرين بردان ماس ماكرون الكولونيزاتور الجزائر لا افو 1830 الجزائر صار تاريخي نس داخل الحراك كي تجاوبن كبردان غادي صار شو تدوك اللي بوجدود مي الحكمنا ويجي ورا هاد الفغري بردان باش نجاوبوا موا ماس ماكرون ماس الاستعمار ديال يجوز هذا يكسر راسنا
إيفانا أغيرن ذاك زود ذاك لان الاستعمار فرنسا مازالوا كتسوارا شتاقيا دونك هو كينا والو يا الدنيا امنو يتكمل فازوك اليوم اشرا كون يومين فتوك دوك تموتاكيا فازوك اليوم غاس مخالف الى كان دوكلت الساقي لورجونس لي ميليتون بوليتيك لي بارتي بوليتيك لي اسوسياسيون لي سانديكاليست لي بيرسوناليتي بوليتيك الى كان دوكلت دون ان فرون كونتر لا روباسيون باش تفرحني ما حبسنا راي كتموتنا خاطر في اورجون باسكو فاكرا نبدو هذوك اليوم فاكرا نغزتا في سلام نغزكا باش عندنا لا جوستيس الشعب باش عندنا الرجال الفرنسي خدام باش عندنا الجزائر تزيان. طرب يا مسا كمال يا ساتة من نوع تكمل تنمية تمقرتك مع عزيزنا وكذا سلمات لسه الدوسي في جاية تعطيك ساعة مع عزيزنا شكراطاس ماس منتصب ترون لأن غماس ومكدنا هذا مسنا وين أنا نزل يعني أنا مزرون تمرتنا إن دوكو دي سيلزر ثمانة بيان سور صغارة ماس مهد الحسن كيلان شيخنا مهد الحسن كيلان لما غنازل سيرتي دينا كودينا غنسيت زاير ثمانة كونت مثلا كون شكراطا سيمي تقام دوكنا يمكن لك مثلا كمال ستاول سمد انكارو امنو يتكمل تاعنا عربش كان شراكم لنا ربي والسلام عليكم.